L'équipe، السلام عليكم، صحة عيدكم. بلا ما نطولو كدا كالعادة، voilà téléphone M31s Samsung كدا، problème no data LCM، no backlight، no rien. هاوليك تليفون شاعل mais كدا. بلا ما نطولو نروحو نشوفو direct la procédure. اي السلام عليكم. نشوفو FPC connecteur هدايا راهو رايح، donc شوفوا la procédure كيفاش نحيوه. De un، نحكمو هذا، نخدموه ب fer à souder باش ما نسخنوش بزاف. Voilà، هذا نخدموه ب fer à souder. Bon، FPC connecteur هذا ما عنديش، بصح راح نجيبو من la plaque de charge كيما هادي، هادي plaque de charge نجيبو منها ال FPC. Bref، نبداو على بركة الله، بسم الله. Bon، une petite vérification تاع les impédances ground، نشوف حاجة برك. Ok، c'est ok. Bon l'équipe، انا دوكا هاد ال connecteur هذا ما عنديش، راح نجيبو من هادي la plaque de charge هادي، تسمى récupérer هذا، هاي ليك ريكوبيريو هادي نديروها هنا. Donc باش ريكوبيريو هادي راح نشوفي عليك نخليوها تبرد. دوكا لازم نبريباريو هاد ال côté، باش نبريباريوه. هذا باش نبريباريوه دوك لازم نديرو l'étain تاع 183 degrés. شي هذا عليك. Bon تليفون هاوليك بعد ما غلقناه هكذايا c'est bon هاوليك. هيا à la prochaine.